فريق أزموراي من قوات مرقدف والشهيد قهرمان. الآن نحن في قرية باب الخير. تقدمنا آخر تقدمنا من هون باتجاه أبو حامضة. تويمين كمان الرفاق خلصوها. الآن داعش تبعد من هون تقريبا 15 كيلومتر، وتقهقرت قواتهم بالكامل، يعني ما ظل قوة. المفخخات يعني شيء قليل استخدموها، وبلشوا يعني بالفرار، ما ظل عندهم هالقوة، يستخدموا مفخخات ألغام. هذا اللي يستطيعون انه يعني يحاربونا فيه هلا بالوقت الحالي. الآن بلش الآن الرفاق بتمشيط كافة القرى اللي حررناها، وعم يحاولوا انه يهجموا علينا، لكن الرفاق عم يتصدوا لهم، والحمد لله امورنا تمام ان شاء الله. الرفيق أسمر من قوات سوريا الديمقراطية. بعد القرية هاي ب 15 كيلومتر، الآن داعش تبعد عنا 15 كيلومتر باتجاه المحور الجنوبي. من يومين جونا بدراجات نارية، حاولوا يتسلوا بدراجات نارية مفخخة، ولكن الحمد لله قدرنا نتصدى لهم. وزارعين بعض الألغام، ولكن الرفاق في الهندسة تم تفكيكها، والحمد لله ما حد صاب شيء.